مساء الخير عليكم يا بنات، يا رب تكونوا كلكم بخير. النهارده الفيديو بتاعنا هنعمل فيه وصفه اقتصاديه جدا وهتنفع فطار هتنفع عشاء بقى. بما اننا في الشتاء انا بحب جدا اعمل اللي هي المعجنات والحاجات دي، بحب اعملها في البيت بصراحه. هنعمل الكحك بتاع الافران دوت. انا ولادي بيحبوا يجيبوه من بره وبصراحه بقى غالي جدا، بيجيبوا كام واحده كده ب5 جنيه او 10 جنيه يعني. فقلت ان انا هجرب كده في نص كيلو واعمله، والنتيجه بصراحه حلوه جدا. فيلا نسمي الله كده ونصلي على رسول ونحط لايك للفيديو ونبدأ مع بعض. انا جربت في نص كيلو بس من الدقيق، حوالي 3 كوبايات. نخلتهم كويس وحطيت عليهم ربع معلقة من الملح. انا قلت اجرب في نص كيلو الاول، لو طلعت حلوة هبقى اعمل لهم يعني شوية وهحفظها عندي في علبة كده. بتنفع جدا بقى الفطار وتنفع طبعا للعشاء كده مع كوباية شاي بلبن، بتبقى جميلة. جبت بقى كوباية عندي وهعمل تيست بقى الخميرة علشان اتأكد ان هي شغالة. هحط كده معلقتين كبار من السكر وعليهم معلقة من الخميرة، وطبعا هنزود الخميرة والسكر دول مية دافية. اهم حاجة تكون دافية، ما تبقاش سخنة علشان ما تموتش معانا الخميرة. تمام. هقلب بقى السكر مع الخميره كويس جدا واسيبها بقى يعني 5 دقايق بس كده، على ما احضر بقى الصاج واشغل الفرن والكلام دوت تكون هي خمرت، عشان بس نشتغل واحنا مطمنين. كده الخميره بتاعتنا شغاله وما شاء الله. بصوا عليت ازاي. اتاكدي بقى كده ان الحاجه اللي انت هتعمليها سواء معجنات بقى او قراقيش، اي حاجه انت هتعمليها هتطلع ان شاء الله ناجحه طالما الخميره بتاعتك شغاله. وطبعا حته ان احنا ندخل الدقيق دي مهمه جدا. بصوا مفيش اسهل من كده، ولا هنعجن بقى بلبن ولا نحط زبده ولا هنعمل اي حاجه خالص، غير ان احنا هنحط ربع كوبايه بس من الزيت على المكونات دي. وانا استخدمت كمان زيت التموين يعني مش زيت ذره. انا قلت اكيد يعني هما ما بيعملوش في الافران بالزيت بتاع الزيت الذره طبعا. فحطيت كمان ربع لا معلقه كبيره من الخل. الخل دوت بديل للمحسن اللي هو بيحطوه في الافران. انا سالت حد قبل كده وقال لي مش يعني لو مش متوفر عندك حطي الخل. تمام. هنعجن بقى. انا طبعا عشان بعجن بالعجان هتاخد معايا من 5 ل7 دقايق، بس طبعا لو عجنتيها على ايديكي ممكن تاخد 10 دقايق. على فكره العجينه سهله جدا ما فيهاش اي حاجه، ما تستصعبيهاش، مش شرط خالص عجان، بس انا طبعا عشان موجود عندي فبستسهل يعني الموضوع. تمام. عجنتهم كده مع بعض كلهم. وطبعا في نص العجن لو لقيتيها محتاجه ميه، انا زودت طبعا ربع كوبايه من الميه الدافيه، بس طبعا عشان انا سرعت الفيديو فمعلش هي ما بنتش يعني، بس زودت ربع كوبايه من الميه الدافيه لحد ما اتعجنت معايا زي ما انتم شايفين كده. العجينه تطلع معاكي لينه كده وطريه، مش ناشفه او يابسه كده ماسكه نفسها يعني، لا تبقى ناعمه كده في ايدك وطريه خالص. انا هلمها كده بمعلقه من الدقيق. بصوا زي ما انتم شايفين قوام العجينه، بصوا عامل ازاي، مش بتلزق قوي ومش ناشفه. المها كويس جدا وهسيبها بقى عندي ترتاح. بصوا مفيش اسهل من كده، ما حطناش اي حاجه من بره خالص. الدقيق موجود عندنا، وانا دايما بنصح ان الدقيق يبقى موجود عندنا في الشتاء، لان احنا بنحب نعمل حاجات كتيره كده معجنات وحاجات من دي في الشتاء، فبيبقى حلو جدا في البيت. تمام. وحطينا ربع كوبايه من الزيت وعجننا بالميه الدافيه وشويه الخميره وشويه السكر بس كده. تمام. اسيبها بقى ترتاح بتاع حوالي نص ساعه كده لحد ما تخمر. غطيها بقى فوطه او ستريتش او غطا اي حاجه عندك، وسيبيها بقى كده لحد ما تخمر. بصوا يا حبايبي عندي الخميره العجينه اهي خمرت وبقت ما شاء الله جميله جدا. لمها كده وبعدين بقى نبتدي نشكلها بقى مع بعض. دي نفس العجينه دي ممكن تعملوا بيها بقسماط، يعني بدل ما تعملوها مدوره كده ممكن تعملوها بقسماط. وطبعا احنا بنعجن بالزيت لان الزيت بيخلي العجينه ناشفه معاكي شويه كده، تبقى يعني مقرمشه. بصوا بقى الطاسه دي انا كان عندي معلقتين كده كبار من السمسم الابيض، شوحتهم في الطاسه وحطيت عليهم معلقه من حبه البركه
وبحط دلوقتي معلقتين كده من الميه، هدوبهم كده مع السمسم وحبه البركه، بحيث ان انا لما بشكل الكحك بتاعي دوت بروح حطاه في السمسم وحبه البركه دول يلزقوا، يعني الميه تساعدهم ان هم يلزقوا في العجينه. بصوا بقى اخد قطعه كده، وطبعا الرخامه عندي نظيفه، فهبتدي بقى ايه ابرمها كده زي ما انتم شايفين، شبه البقسماط اللي هو الرفيع الباتون ساليه ده، اللي هو بيبقى بالكمون ده، شبهه كده. وهبتدي بقى ابرمها كده، احاول ان هي تبقى كلها ايه سمك واحد، ما يبقاش ايه من الطرف تخين ومن الطرف التاني رفيع. وهلمها كده وهلزق الايه الطرفين في بعض. انا حبيت ان انا اعملها صغيره كده، لو حابين ان انتوا تكبروها عن كده براحتكم بقى خالص. واروح ايه مغمساها في السمسم وحبه البركه. طبعا لو مش عندكم حبه البركه ما فيش مشكله خالص، ممكن تعملوها سمسم بس هي ايه انا حبيت اعملها شبه اللي هي بتبقى زي الافران بالظبط كده. بس عادي خالص تشتغلوا باللي موجود عندكم، ولو مش موجود عندكم سمسم برضو عادي، ما فيش مشكله يعني. هبتدي بقى اشكل بنفس ايه الطريقه كده، هبرمها والفها على بعض واحطها ايه في السمسم. وجنبي طبعا صاج انا برص عليه على طول، ومشغله الفرن عندي. هي بتدخل الفرن ما تحطيهاش من تحت، ما بتاخدش وقت خالص يعني. انا خدت معايا تقريبا تلت ساعه على الرف الوسطاني على اعلى درجه، يعني انا عملتها على 200 تمام في الرف الوسطاني. اول ما لقيت ان هي احمرت من تحت، طبعا ده اول صاج، انا كنت عملت الصاج الاولاني وبعدين حطيته وكملت الباقي وحطيت الصاج التاني تمام. بصوا بقى جبت طبق كده عشان نرص. بصوا التسويه بتاعتها من تحت تحفه، مش قادره اقول لكم، ريحتها حلوه جدا جدا جدا. بصوا انا ولادي كانوا واقفين جنبي ماسكين طبق الجبنه ماسكين طبق الجبنه ومستنيين بقى اللي بيطلع بياخدوه. فالكميه اللي انتوا هتشوفوها معايا ديت ناقصه يعني، فاهمني انا دقت بقى والعيال داقوا وكده يعني. فبصوا بجد الطريقه جميله جدا ومفيش اسهل منها، ومكوناتها بسيطه اي حد يقدر يعملها واقتصاديه. هتنفعنا زي ما قلت لكم بقى في جوع بالليل، العيال جاعوا كده هتجيب لهم حته جبنه وياكلوها او مع شاي بلبن. فبتبقى جميله جدا زي ما انتوا شايفين، بجد تحفه. بتمنى ان انتوا تجربوها وان شاء الله هتعجبكم. بس النصيحه بقى ما تغطوهاش وهي سخنه يعني، سيبوها بس. بص انا كنت عامله بقسماطايه بس فرشت مني بقى كده شويه، لان طبعا فيها خميره. بصوا ده الشكل بقى النهائي، بجد كانت جميله وانا كنت مبهوره ومبسوطه جدا. قلت يا ريتني كنت عملت كيلو بقى من الدقيق، بس ما كنتش عارفه ان هي تطلع حلوه كده. بصوا بقى هنا كده كنت بقسمها لكم وطلعت مقرمشه قوي وبجد حلوه جدا. كفايه ريحتها كده في البيت وكفايه نظافتها. ان شاء الله الطريقه تعجبكم، واشوفكم على خير ان شاء الله في الفيديو اللي جاي باذن الله. استنوه وحطوا لايك للفيديو، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.